كنتحداك في 6 ديال الكلمات باللغة الفرنسية، الا عرفتيهم عندك المستوى C2. واش عرفتي شنو هو C2؟ يعني انت كطير في الفرنسي. هذا هو الهضرة الاخرى اللي نقدر نقول لك انا في هاد 6 الكلمات الا عرفتيهم، ولكن تبع الفيديو حتى الاخير وما تنقل لا من Google Traduction لا من ChatGPT ابدا، غير من راسك ومن فكرك جاوبني. OK، قبل اي واحد عنده مشكل فرنسي الله يجعلك يكون عندك A1 توصل لل C2 معايا، والله العظيم 4 شهور كافياك توصل لل C2. ما غتصدقهاش ماشي مشكل، وقف الفيديو، خرج الفيديو اللي قبل هذا وتسمع واحد السيدة بشهادتها، سيده كبيرة في السن تعلمت معاي وبزاف قبل منها في les vidéos الاخرين الشهادات ديالهم. اي واحد بغى يتواصل معايا، انا راه كنخدم 3 د الحصات في السيمانة، كل حصة appel vidéo بوحدك فيها معاك حتى واحد، يمكن لك تحيد الكاميرا، كندخل معاك نيشان la communication كيفاش تهضر بلا ما تبلوكا. 4 شهور ما يبقاش عندك مشكل فرنسي. الا بغيتني نجاوبك خصني نشوف رقم الواتساب، حيت كنجاوب غير الناس فقط اللي مصيفط لي رقم الواتساب هما اللي كنجاوبهم. صيفط لي رقم الواتساب ديالك هنا في الجيميل ديالي، الجيميل ديالي هو هذا hamzalmaalem@gmail.com. كنجاوب غير الناس اللي كيصيفطوا لي رقم الواتساب فقط، يعني وعد مني نشوف رقم الواتساب نجاوبك، حيت كنجاوب غير الناس اللي مصيفط لي رقم الواتساب. الا صيفط لي رقم الواتساب نجاوبك، هذا وعد. فصيفط لي رقم الواتساب ديالك هنا في الجيميل ديالي، الجيميل ديالي هو هذا hamzalmaalem@gmail.com. حمزه المعلم كتكتب ملاصقه بحروف صغار، حمزه المعلم ملاصقه بحروف صغار @gmail.com. الجيميل كامل كيتكتب بحروف صغار، كتب الجيميل كما قلت لك كله بحروف صغار، وحمزة المعلم ملاصقه بحروف صغار @gmail.com. وقف الفيديو، خرج صيفط لي رقم الواتساب، انا كنجاوب غير الناس اللي مصيفط لي رقم الواتساب، والله العظيم نشوفك صيفط لي رقم الواتساب نجاوبك، هذا وعد. OK، اول كلمة اللي كنتحداك فيها اللي هي le verbe ressasser. شنو هو هاد le verbe ressasser؟ ما تشوف لا في جوجل لا والو، من فكرك. الكلمة الثانية cesser، cesser. ما غاديش نجاوب بطبيعة الحال انت، انا حتى الاخير عاد غنشرحهم. OK، الكلمة الثالثة la procrastination، la procrastination. ما غنتكلمش. OK، الكلمة الرابعة la résipiscence، la résipiscence. OK OK، الكلمة الخامسة le pétrichor، شوية صعبة، le pétrichor. OK، الكلمة الأخيرة هذا c'est un verbe s'incliner، le verbe s'incliner. شنو هو هذا الفعل هذا؟ فإلا جبتيهم كاملين صحاح، ولكن الشرط هو أنك ما تخطي حتى كلمة، كلهم صحاحين. إلا جبتيهم 100% بدون أدنى شك عندك المستوى C2. هنيئا لك. ما جبتيهش خاصك تنوض من بلاصتك دابا وتجي تقرا في جامعة الأستاذ المجنون للتكلم الفرنسية بكل طلاقة. 4 شهور توصل لهذا ال niveau C2 ان شاء الله بقدرة السميع العليم ما يبقاش عندك مشكل. فوعد مني غنجاوبك، ولكن غنجاوبك الى عندي شرط، صيفط لي رقم الواتساب ديالك، غنجاوب وعد مني الا شفتك صيفط لي رقم الواتساب، هذا وعد. صيفط لي رقم الواتساب ديالك هنا في الجيميل ديالي، الجيميل ديالي هو هذا hamzalmaalem@gmail.com. حمزه المعلم كتكتب ملاصقه بحروف صغار، حمزه المعلم ملاصقه بحروف صغار @gmail.com. الجيميل كامل كتكتب بحروف صغار. وعد مني والله العظيم تصيفط لي رقم الواتساب نجاوبك، ما عندكش فيها الشك بتاتا. وقف الفيديو، خرج صيفط لي رسالة دابا اش كتساين دابا دابا ايه دابا وقف الفيديو خرج. Bon غادي نشرح هاد الكلمات. اول كلمة اللي هي le verbe ressasser. ressasser يعني كيكرر شي حاجة ولا كيرجع لنفس الشيء اللي قالو، كيكرر يعني كيكرر نفس الشيء، كيعاود، يعني le verbe répéter. ressasser هي répéter، synonyme ديال répéter. اوكي، الكلمة اللي موراها اللي هي le verbe s'incliner. s'incliner هي كينحني، ينحني، s'incliner. اوكي، الكلمة اللي موراها la procrastination. la procrastination المماطله، المماطله او التاجيل. اوكي، الكلمة اللي موراها la résipiscence، الاعتراف بالخطا او الاعتراف بالذنب. اوكي، الكلمة اللي موراها واعرة بزاف، زوينة بزاف، le pétrichor. هادي الريحة ديال الشتا اللي كطيح على التراب، ديك الريحة ديال التراب، الشتا فاش كيطيح على التراب كيعطينا واحد الريحة زوينة في فصل الشتاء وفي الشتاء en général، واخا تكون حتى في الصيف الا طاحت على التراب كتعطينا ديك الريحة اللي هي زوينة بزاف. اوكي، كتسمى ديك الريحة le pétrichor. اوكي، الكلمة اللي موراها عندنا قلنا ressasser، la procrastination، s'incliner، عندنا cesser. cesser هي يعني كيتوقف، توقف يتوقف، cesser. كما قلت لكم الله يجازيكم بخير، كما بغى يكون العمر ديالك، كما بغى يكون المستوى ديالك، 100% في 4 شهور ما يبقاش عندك مشكل في français نهائيا. فما عليك الا تصيفط لي رقم الواتساب باش نجاوب، غنجاوب وعد مني الا شفت رقم الواتساب. صيفط لي رقم الواتساب ديالك هنا في الجيميل، كنجاوب غير الناس فقط اللي مصيفط لي رقم الواتساب، هما اللي كنجاوبهم، كنجاوب غير الناس اللي مصيفط لي رقم الواتساب، يعني غنجاوبك الا صيفط لي رقم الواتساب فقط. رقم الواتساب ديالك هنا في الجيميل ديالي، وعد مني غادي نجاوب. تبارك الله عليكم.